ما كاش اللي ما يعرفش ريكامار. كنا قادرين نديروا لكم publicité ونوروا لكم بابور يقطع البحور باش نجيبوا لكم قلب الحبه. كنا قادرين نجيبوا لكم des athlètes يعمروا العين باش نبينوا لكم فوائد البروتين. كنا قادرين نجيبوا لكم des chefs يقدموا لكم واحد les recettes بنان بزاف. كنا قادرين نجيبوا لكم des influenceurs ولا حتى grands footballeurs. كنا قادرين نقلبوها لكم بوليود، شطيح ورديح، وما نطيحوا لكمش من العود. كنا قادرين قادرين وقادرين، بصح اللي يهمنا الصح هو اننا نقدم لكم افضل thon. مع ريكامار la qualité ما تحتاج publicité. هيا جيبها لنا. ريكامار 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 ريكامار.